من هو تبع الذي ذكر في القرآن الكريم؟ وكيف نجا بينما أهلك قومه؟ كان تبع لقباً عاماً لملوك اليمن، كما يستخدم كسرى لفارس وفرعون لمصر، وقد ورد ذكره في القرآن الكريم في سورتي الدخان وقاف كرمز للحكمة والإيمان في وسط قوم أهلكهم الله بعقابه. وبحسب الروايات فإن تبعاً كان ملكاً حميرياً حكيماً مؤمناً يدعى أسعد أبو كرب، وقد أهلك قومه بسبب تكذيبهم الرسل بينما هو نجا من الهلاك. فعن النبي محمد صلى الله عليه وآله قال: لا تسبوا تبعاً فإنه كان قد أسلم. ويروى أن تبعاً مر بالمدينة المنورة قبل بعثة النبي محمد صلى الله عليه وآله وأراد هدم المدينة، ولكن أحد أحبار اليهود نصحه بعدم فعل ذلك، مؤكداً له أن المدينة ستكون مهاجر نبي من بني إسماعيل، فامتنع تبع عن هدمها، وأوصى الأوس والخزرج على نصرة هذا النبي في المستقبل. وتذكر المصادر أن قوم تبع هلكوا بسبب تكذيبهم الرسل وإصرارهم على الكفر، فعاقبهم الله برياح عاتية هدمت بيوتهم ومدنهم وجعل الأرض خاوية بعدهم. ونجا منهم الملك المؤمن تبع بسبب حكمته وإيمانه، بينما أهلك الباقون جميعاً.